اللهم صيبا نافعا مطرنا بفضل الله ورحمته اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الأكام والجبال والأجام والضراب والأدوية ومنابت الشجر اللهم صيبا نافعا مطرنا بفضل الله ورحمته اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الأكام والجبال والأجام والضراب والأدوية ومنابت الشجر اللهم صيبا نافعا مطرنا بفضل الله ورحمته اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الأكام والجبال والأجام والضراب والأدوية ومنابت الشجر اللهم صيبا نافعا مطرنا بفضل الله ورحمته اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الأكام والجبال والأجام والضراب والأدوية ومنابت الشجر اللهم صيبا نافعا مطرنا بفضل الله ورحمته اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الأكام والجبال والأجام والضراب والأدوية ومنابت الشجر اللهم صيبا نافعا مطرنا بفضل الله ورحمته اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الأكام والجبال والأجام والضراب والأدوية ومنابت الشجر اللهم صيبا نافعا مطرنا بفضل الله ورحمته اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الأكام والجبال والأجام والضراب والأدوية ومنابت الشجر اللهم صيبا نافعا مطرنا بفضل الله ورحمته اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم حوالينا ولا علينا
اللهم على الأكام والجبال والأجام والضراب والأدوية ومنابت الشجر. اللهم صيبا نافعا مطرنا بفضل الله ورحمته. اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الأكام والجبال والأجام والضراب والأدوية ومنابت الشجر. اللهم صيبا نافعا مطرنا بفضل الله ورحمته. اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الأكام والجبال والأجام والضراب والأدوية ومنابت الشجر. اللهم صيبا نافعا مطرنا بفضل الله ورحمته. اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الأكام والجبال والأجام والضراب والأدوية ومنابت الشجر. اللهم صيبا نافعا مطرنا بفضل الله ورحمته. اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الأكام والجبال والأجام والضراب والأدوية ومنابت الشجر. اللهم صيبا نافعا مطرنا بفضل الله ورحمته. اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الأكام والجبال والأجام والضراب والأدوية ومنابت الشجر. اللهم صيبا نافعا مطرنا بفضل الله ورحمته. اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الأكام والجبال والأجام والضراب والأدوية ومنابت الشجر.